Nejma. Nejma. La classe de la FM. شيخ راشد، قدام ربي نعرضك ربي وولادك والقران اللي تقرا فيه والحج اللي حجيت والعمر اللي عملت، عطيتني عمر صحيح، لكن ما كلمتنيش وما استغنيتش. راني وليت قصتي عريانه، راني مدخل في فم الناس، راني في المطبع، راني ثقيلة، كان جديد انا راني نحيت، انني ما نخش بالرجال، ما بعرفش ربي امي عرفت الجبل. شيخ راشد قولوا راك بابا كان في المحكمة تاع قصور السيف، وكان في المحكمة تاع المهدية، وكان في محكمة السيف بالمسير. اي انكرت قدام الشعب الكل لاني حملتك امانه. انا بتقطع لي بس مشاكل وصعب نحرقها وندخل الحبس ثاني وقادر علي الحبس. دورت قضيتي قدام المفوض الثاني شهر و20 يوم مع الامنيين، 107 امني، العزة الوحيدة الموجودة. دخلت جبت عبيدي وبحشيه خلفي. قال لي طب ما دار تسترني، قال لي طب ما عادش يسترني، قال لي طب ما راجل يسترني. ريحه ليني كان على 60 وكان على 50 ولوين ثاني لا عمره مش شدوني، قاعد الطرف روح بالنهار والساعة نجملوا خيال وشافوا ونزلت الناس اللي قاعدوا معرضين على مستقبلهم على خاطر يعني. حسبي الله ونعم الوكيل في اللي يتراخى في حق باش مشاكل بالذات وما كنتش رجال ما تاخذونيش حقي لاني يعني تعبت وعيت. وحسبي الله ونعم الوكيل يا شيخ راشد، انا بنت والطفل عمرها بنت على ابوها، اما قدام ربي لا نسامحك لا صباح لا ليل لا قايله لا رمضان لا عيد، انا ما اقول هذا حق سجين، حق مظلوم، حق انسان مظلوم، حتى حد عنده حق باش يقمع صوت مظلوم. كفتوا يمينكم وتلفتوا يساركم، اتقوا الله في نهار ترجعوا لرب العالمين تحاسبوا فيه على كل شيء. اتقوا الله في عباد ما نجمش توصل لكم، سكرتوا عليهم البيبان او اوهمتهم البيبان محلول وهي مسكره. اتقوا الله في ملفات قاعدة ترقد، اتقوا الله في ملفات قاعدة تخرج بالمناسبات. والفهم يفهم. والسجن للقلب، السجن للروح، السجن للاحلام والطفوله والبراءة اللي مشات. وش السجن انك قعدت شهر ولا شهرين ولا عام ولا عامين، وحتى ما يجبروا الضرر. كي تعطيني مال الدنيا ما يجبرنيش لما مع عائلتي. كي تعطيني مال الدنيا ما يجبرنيش مستقبلي كنت نطمح له وكنت نسعى له وكنت نقرا له وكنت نقوم له عقبات الليالي باش اني نوصل بذراعي. اللي اليوم نحس روحي كانك عامل عليا، عملتني مزية هكا ورميت لي ورقة وقلت لي برا امشي اخدم وارضى باللي رضيت. هذا اني تو في سجن، مازال ما خرجتش في حريتي اني راهو. وقت عمل لي psychiatre انسان مازال في سجن، وقت عمل لي قانون وقتاش ندخل لك الجمعية وقتاش نخرج سما سجن، وقت عمل لي قانون وقتاش يدفع لي ملف وقتاش يتغمى عليه سما سجن. قضيتي مازال مسجونه راه. مادام فما روس كبار تكسر في بعض والرجلين ماشيين فيها احنا مازال سجن راه، بربي لا تقصوا حتى كلمة. قوانين ما هي قوانين تبدلت وتغيرت وحرت الا قانون الانسانية. نجمة. نجمة. La classe de la FM.